في هذا الفيديو لدينا موقع مميز لتحويل النص إلى صوت بالذكاء الاصطناعي، وكما سوف نلاحظ فهذا الموقع سوف يحول النص باللغة العربية إلى صوت وكأنه صوت بشري حقيقي. إذا للدخول لهذا الموقع نذهب إلى متصفح جوجل، وفي مربع البحث نكتب 11 Labs، ثم نضغط على هذا العنوان. لدينا هنا جميع اللغات التي يدعمها التطبيق. إذا نقوم بالضغط على اللغة العربية، في هذا المربع نكتب النص، ويسمح الموقع بكتابة نص مكون من 333 حرف دفعة واحدة. إذا سوف أقوم بكتابة نص قصير للتجربة فقط. بعد الانتهاء من كتابة النص نقوم باختيار الصوت من هنا. هنا يقترح علينا الموقع مجموعة من الأصوات، سواء صوت امرأة أو صوت رجل. إذا نبدأ بالتجربة أولا بصوت رجل. ولسماع الصوت نضغط هنا. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم، اللهم انصرهم نصرا عزيزا. ولتحميل الصوت نضغط على هذه الأيقونة. كما يمكننا تغيير الصوت من هذه الأيقونة. إذا لنسمع للصوت مرة أخرى بعد تغييره. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم، اللهم انصرهم نصرا عزيزا. والآن نقوم بتغيير الصوت إلى صوت امرأة. نذهب إلى مكان الاختيار، سوف أضغط هنا. إذا تظهر لنا جميع الاختيارات مرة أخرى. سوف أختار اسم امرأة، سوف أختار مثلا هنا سيرينا. إذا نستمع إلى الصوت. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم، اللهم انصرهم نصرا عزيزا. نقوم بتغيير الصوت. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم، اللهم انصرهم نصرا عزيزا.